احنا اليوم في النهار الثاني نتاع المعرض نتاع القهوه، première édition تاع Printemps du Café قدام معرض كرم. باش نحاول نشوفوا الحكاية en très ensoleillé على الاخر. La première édition تاع معرض القهوة ذي، فما قهوة معناتها البن، معناتها البن جملة مش قهوه، الماكينات، les services، les arômes، فما برشا les arômes وفما برشا حتى الحلو اللي يجي مع القهوه. C'est assez intéressant. حتى ال meuble غادي ثم deux trois cents تاع meubles، مش معبي على الاخر المعرض، espace je dirais ما في اقبال معناها كبير توا، خاطر مازلنا جمعه الناس تخدم. نتصور في ال week-end surtout حد il sera archi plein، mais c'est super intéressant comme idée، comme expo. الشركة اللي نظمت l'événement تاع انيكس ادز حط الباكو البرا، ثم ambulance نتاع شركة خاصة تستنى، شركة تاع sécurité، ثم ثلاثة من الناس في كل باب، ثم واحد sécurité في كل تركينه. معناها vraiment حطوا الباكو وحتى ال hall اللي يجوز المعرض خلوش فيها، خلوهم مزيان avec les affiches نتاع les exposants، حاجة تعمل الكيف. اليوم تشوفوا ال stand un par un مع جماعة من الصحة. مرحبا. انت نقول لك جماعة راهو الشوكولا يغلب كل شيء، راهو هكا ولا؟ باهي، احنا عندنا des purées fruits، donc عندنا برشا fruits، عندنا لهنا كيوي نجم تعمل dégustation دوق، عندنا ليتشي وعندنا fruit de la passion. نحب نتذكر حاجة، المعرض الكل dégustation ouverte gratuite، هكا ولا؟ Oui. اللي على البال مازال ما نحبوش نجيو، تو نجيو. اي مرحبا، هاكا العباد مازالت ما جاتش تجي تعمل dégustation تاخذ فكره، فما des formations زاد gratuites باش تاخذ فكرة على كل شيء. عندي question، تو les arômes هذوما est-ce que يفسدوا القهوة اللي يعطوها طعم اخر؟ باهي، هذوما ماهمش للقهوة. هذوما fruits purée. شنو معناها fruits purée؟ معناها هذوما les goûts، شفتها مثلا كيوي، انت كي باش تحل الكيوي هذيا تصب منها في les verrines شوية، تلقى معناها الكيوي تنجم تعمل بها crème chantilly، تنجم تعمل بها جاتو، تنجم تعمل بها تزيدها الياغوت كيما احنا توا زايدين الياغوت، معناها تنجم تزيدها كل شيء، تخدم بها كل شيء، les pâtisseries، les salons de thé، كل شيء. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة. مرحبا. عايش. مشيت لعين بحذانا. شو علاقة القهوة بالتراث تو؟ خير؟ مع خير؟ شنو علاقة القهوة بالتراث؟ القهوة علاقتها بالشعب كله، معناها سفر التراث. القهوة علاقتها بال human being، بالإنسان، معناها اللي هي حاجة منشطة، حاجة تقوي، حاجة تفيق. شنو الخشية التونسية اللي معروفة بالقهوة؟ Région تونسية معروفة بالقهوة، فما région تونسية معروفة بالقهوة. تقولي لي فما والله ما نعرف. نحن مثلا جماعة الجنوب، أنا باش نعرف على جماعة الجنوب اللي هي تابعة تمازرت، تمازرت في الجنوب. Alors نحن قبل في قديم زمان ما يستعملوش قهوة، les grains تاع القهوة، كانوا يستعملوا قلب noix نتاع التمر، ال datte اللي هي نحن عندنا الخل غادي والتمر يطيح ويشيح، فيستعملوا الحاجة هذيك باش يعملوا بها قهوة. وانت تعرف الصباح المعروف كونه لازم تاكل 3 تمرات على الصباح، هذيك من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، تاكل 3 تمرات باش تعدي نهار كامل ناشط، خليها تعمل قهوة، تخرج قهوة من ال noix نتاعها معناها. معنا المعلم. Bonjour. توا اعطينا لمحه تاريخية على القهوة في التراث نتاعنا التونسي. التراث نتاعنا هو تاريخيا مش موجودة، معناتها تاريخيا معناتها حتى القهوة بديت كيفاه بدات في عصور قبل الواحد، كانت اليمنيين كانوا هم الاسبق في انتاج القهوة، وقع التحريم نتاعها الا بعد فتوى انه قالوا فيها المنشطات وما شنو كيفاه، وقع الواحد نتاعها. Bon بعد غاب التاريخ، ما عادش كنا نعمل ما نعرفش. اما احنا كامازيغيين كنا احنا معناتها عندنا تقاليد خاصة اللي هي قهوة التمر، انه يوقع حميها الناس نتاعهم بعد ترحى تولي معناتها عادية، معناتها طبيعي جدا. طبيعي جدا. طيب على الرمل كيما نقولوا مسلسل الناس المكيف تكيف، يعني مش تكيف، ما تكيف، ما تكيف، تكيف اي فهمت. يحبوها سله سله ما تبع على الجمل حتى نسكنوها. هذه من الناحية نتاعنا. واحنا كما شفت تو احنا الخيمة نتاعنا، الصاله نتاعنا، احنا الجمعية نتاعنا اصبحت مؤهلة انها باش تدخل المحافل الدولية. تدخل المحافل الدولية بالطبيعة، لانها لها من العمر مثلا ما يقارب 30 سنة، اصبحت مؤهلة انها باش تنجم تنشط اي ركن، اي ركن من اركان المحافل الدولية، اي معرض من المحافل الدولية. فهمت كيفاش؟ donc هذا شرف لنا احنا كتمازيغتيه اول حاجة، ونزيد نعرفوا بالقريه نتاعنا وبالتراث نتاعنا كيما قال شوف كله تقليدي وكله ثقافي بحت وتراث، من الماكلة نتاعنا، من الخيمة نتاعنا، من لبستنا، من العسل نتاعنا، من وهذيك لمحه على الجمعية نتاعنا ككل. هذيك لمحه هيك تمزج كلها معروفة، تمزج قريتنا موجودة كما ينبغي. هذا كل صح. حط من جديد. اي choco هذايا عرف هذايا أول مرة هذايا دينغو. اي عندنا هذا donc voilà donc هذه جمعة القهوة هذايا. جمعة القهوة هذايا ولا؟ اي جمعة القهوة هذايا جمعة الريجيم. Merci. Bonjour. Donc اليوم معنا Golden Coffee. اي Golden Coffee موجودة في ال foire نتاع Printemps du Café. Madame سيوار responsable marketing. عايشك. انا فرحانة برشا اللي عملنا اول festival du café في تونس وشاركنا فيه، وان شاء الله ما يكونش اخر festival. ومرحبا بكم. Et c'est l'une des rares occasions باش معناها تاع القهوة exposent leur Bien sûr, bien sûr, très important. Surtout انه القهوة مطلوبه برشا وبرشا عباد تحب القهوة. Donc c'est très intéressant انه نعملوا festival القهوة. Voilà، يعطيكم الصحة. Merci. Bonne chance pour ال café. الناس ما يعرفوش اللي راهو كعك الورقة مع القهوة حاجة اخرى، حاجة اخرى. هاي مدام. عندي question، يجي واحد زعما يعمل قهوة، est-ce que ثم chance يلقى قهوة فيها كعك ورقة باهي ولا لا؟ بالطبيعة. بفضل. وين يمشي؟ يجي بحذانا في الصاله هنا ولا يتفضل بحذانا في سيرليان في زغوان ان شاء الله. والله عندنا page Facebook كعك ورقة زغواني. À part الحانوت، واحد يحب يجي يعمل قهوة في زغوان، مش قهوة يعطيه كعك ورقة correct. كعك ورقة مع القهوة. ولا يتعدى حذاك ياخذ كعك وبعدين يمشي القهوة. و normalement هذاك اللي يصير، يتعدى ياخذ كعك وبعد يمشي يعمل قهوة. وين يعمل قهوة؟ يعمل قهوة؟ في يمشي عندنا دار زغوان، عندنا Temple des Eaux. لا قهوة السوق. تحكي على البلاد العربي. البلاد العربي. هي عاد تبارك الله كلها قهوة هذيك. هكا قهوة الرحبه، عندنا قهوة اللي في البلاد العربي. عندنا قهوة في نهزه العزوز تاع طاهر العديسي. عندنا بجنبها لوطه بشوية قهوة خونا كمال الخمسي. وعندنا قهوة حاله الجديدة هذيك la grotte، فهمتني؟ Espace familial، طيارة على الاخر ما شاء الله، فهمتني اللي يحب، فهمتني؟ اما techniquement اقدم قهوة هي قهوة الرحبه. لا كي نحكيو على الخدم فهمتني عندنا قهوة خاصة. خاصة اللي هي مش لاقيه حظها، هذه في السوق فهمتني؟ هذه مش لاقيه حظها، ما اقدم قهوة هي قهوة الخاصة. عندنا بعدها قهوة في السوق اللي هي قهوة بوعلاق مسكره، وبعدها نقولوا احنا قهوة تليفون، قهوة تليفون معروفة زادة فهمتني؟ اللي بحذا القوس. OK merci. اليوم معرض وعندنا هذوما فيهم moins 20% سكر، وفما الكينغو فما منهم هكا. شو dégustation؟ عندنا ال grande surface موجودين، عندنا ال choco هذوما les gourmands، هذه cookies amande و caramélisées، وهذه كاكاو cœur chocolat. Est-ce que تصلح على القهوة ولا c'est fait pour café؟ يجي مع القهوة Surtout هذيا في ال micro-ondes واللي كله اي le gourmand هذيا واللي كله بالشوكولا، حاجة بنينه على الاخر. والشوكولا الناس الكل تحب الشوكولا، شكون يحب الشوكولا؟ حتى الناس الكل يحب الشوكولا. Merci beaucoup البيان. شنو الحكايات اللي عجبوك؟ والله عجبني الجو وعجبوني ال vibes الموجودين، خاطر تحس العباد الكل معناها مع بعضها وكلها تعرف قيمة القهوة وقيمة انك تقعد تحكي مع حبيب ولا مع صاحب على قهوة، تعملوا مقابلة. تحكيوا معناها حكاياتكم، ولا خاصة كان عندكم période ما تقابلتوش، تحس الاجواء كلها معناها العباد الكل قلوبها كيف كيف ومتناغمه. بالطبيعة ما نحكيش على ريحه القهوة، هذيك حاجة اخرى في البلايص الكل، ريحتها باهيه على الاخر، وريحه les jus وال fraîcheur معناها نتاع les produits الموجودين. ال produits كل frais. وين الشركة نتاع ون بيس حاجة؟ ما جبتيش اليوم. صعب تبان ون بيس. هو عاد دور. جملة. هو fan كبير ون بيس. شو رايك انت في ال série اللي عملوها نتفليكس؟ والله حلوة. حلوة؟ انا ما عجبتنيش. الناس الكل قال لك لا وخايبه نقصوا منها برشا. واعتداء على المقدسات. نحاو برشا من ال anime، normalement يخليوا لنا ال anime، والا على الاقل يصرفوا اكثر باش يجيبوا les épisodes و les actions نفسهم، مش يحرقوا وينحيوا فازات. اول مرة صب القهوة هذه بصراحة، اول مرة صب الماركة هذه. شنو ماركة، شنو ال origine تاعها؟ نحن بالرحيل، نحن قهوة spécialité، قهوة coffee company based in برلين المانيا. عندنا 10 سنين في المانيا، عندنا عامين في تونس في سيدي بوسعيد، وعلى قريب في الدوحة قطر. نحن نخدموا من كل شيء، الفيتر للقهوة للزجاج، عندنا كل شيء تبارك الله. للواحد حتى الواحد شو اسمه دنجري والماك كل شيء. اي عندنا كل شيء نحن تبارك الله، معناتها من ال merchandise لل. وطبعا عندكم brand shop في تونس هنا في سيدي بوسعيد. اي في سيدي بوسعيد، تلقاونا غادي في سيدي بوسعيد، نبيعوا من ال grains مراول، ثم des grinders manuel، وعندنا زاد اوتوماتيك. سلفادور. شنو الفرق؟ En fait هو فرق في les origines وفرق في les arrière-goûts. في سلفادور باش نلقاو des arrière-goûts نتاع fruits rouges كيف كيف acidité légère. لهنا في كينيا باش نلقاو une acidité تفكرنا في القوارص، في l'orange، في المدالينه. هذيك نحب القوارص. تفضل. اسمعني كنت نحطو قدامك. بس اسمعني شوية. هذيك شوكولي عالمية. تهرب الشوكولا. فن هذا، est-ce que فن ولا سحر؟ ولا زوز. هكا وهكا. Est-ce que l'arôme, est-ce qu'il change le goût du café والا le donne Bien sûr. هكا bien sûr. صباح الذوق. استنى نذوق شوية هنا القهوة. صعيبة شوية. تشيز كيك حاسك ما حذف. تشيز كيك. اي. محاولات. Mille-feuille croissant salé. هي praliné. اللي هو معناها اللي هو goût ما بين الكراميل وما بين ال noisette. انت ذوقت توا عجبتك؟ عجبتني القهوة، surtout اللي le goût نتاع القهوة ما ضاعش، قعد il a été emballé تعرس ولا مع goût نتاع l'arôme، حتى ساعات l'arôme يقتل القهوة. اي l'arôme ماهوش اللي يبدل لك القهوة. l'arôme ما بين وبين، عرفت شنو يعمل équilibre القهوة. وانت en plus انت وال dosage نتاعك. ال dosage تاعك باش تحط برشا c'est normal. Est-ce que l'arôme يعوض السكر ولا؟ Bien sûr، هو la base يعوض السكر. ما تنجمش تحط سكر و arôme مع بعضهم القهوة. Sinon كيكا باش تبرد بالسكر. تو واحد في الدار مثلا ياخذ دبوز كان في الدار pour le plaisir، تشدوا من قهوة تقريبا. Par exemple انت باش تعمل شنو قهوتك انت؟ انا allongée. قداش تحط سكر في العادة؟ نحط السكر. هذايا مثلا عندك زوج سكر غاديك déjà معناها موجودين، قداش consomm يت من الدبوزه؟ حسيت شي بها حتى نقص؟ حتى شيء. احسب وحدك. معناها تستعمل facilement 100 قهوة. تنجم تعمل توصل لك 100 قهوة، 120 قهوة. انت وشنو هي معناتها كيفاش ça fait même économie par rapport السكر. يا هاي. Voilà صح يا عيني يعني. ولا شو ال bleu هذاك؟ هذا كوراساو. هذا اعطيني ال bleu هذاك. نحب. انا جوي هو tout ce qui fruité. اها. هي منا باش يجيب لك حاجة بغليل الغابة. في خطر هذا مش ها؟ في خطر هذا؟ Bien sûr. قولي اسم مكان القهوة. باش تعطيني اسم ال page مالا؟ بالطبيعة اكيد. البوغة التونسية. البوغة التونسية. voilà. يعطيك الصحة. يا. يعطيك الصحة. donc على كوكتيل عمو صديقنا. واو direct ضرب حق ضرب direct c'est impressionnant. هذه ماركة تونسية. هذه ماركة تونسية. هاي. إذا كنت deux fois rien خاطر تو برومو 3500 ظهر لي حتى برومو 5 دينار qui prix relativement très très bas par rapport pratique على الاخر للناس اللي تخدم معناها فهمت شنو الناس اللي عندها projet ات واللي عندها des salons de thé pratique على الاخر بالنسبة للسوم صباح على الاخر تخدم الناس الكل على التيوريات ما تتشكى لا تتبكى فهمت شنو ما يتبدل عليهم حتى شيء مهما كانت ال marque اللي كنت تخدم بها ما يتبدل عليهم حتى شيء بالنسبة للدخان معناها تخرج نفس ال qualité ديما و voilà. merci beaucoup يعطيك الصحة برافو. صحة. كافيتيريا حلو. شو يلزموا باش ياخذوا او حاجة تسميوه تمويل وتسميوه قرض؟ نسميوه تمويل. تمويل. ما نعطيوش قروض، نعطيو تمويلات. تمويل علاش تمويل؟ احنا ما نعطيوش فلوس، نشريو سلعه ونشريو matériel. انا باش نحب نحل الكافيتيريا، شو لازم نعمل؟ نحل الكافيتيريا. احنا مش تجيب لنا un devis فيها السلعة اللي ناقصتك، le bien اللي تحب تشريه سلعه والا matériel، احنا نشريه لك، نخلصوا ال fournisseur comptant، تهز انت تخدم على روحك ومن بعد خلصنا على اقساط. على اقساط، شو لازم garantie؟ bien sûr نحن نطلبوا ضمان. شنو garantie مطلوب؟ شخص مترسم في خدمته عنده شهرية قاعدة، une personne physique. personne physique هكا بالكلمة لا. احنا généralement نبازيو على l'étude نتاع ال projet. Donc يبدا فما projet rentable، projet قديم rentable في zone باهيه. ما عادش نوليو نحكيو على garantie باش نصعبوهم على ال client والكل فهمت، ما عادش نحكيو على projet risqué. Donc les garanties ما عادش نركزوا عليهم برشا، juste نحبوا انه ال projet يبدا rentable وناجح والكل. Donc les garanties احنا حاجة معناها ماهيش حاجة كبيرة برشا. عندنا caution personnelle solidaire par exemple، ولا patente، ولا privilège carte grise تاع كرهبه ولا حاجة فهمت. Donc l'objectif نتاعنا احنا كزيتونه تمكين ال rentabilité نتاع ال projet، ال projet ينجح والديمومه وال client يبدا فرحان. ال procédures الاخرين ما نحكيوش فيهم. معرض super intéressant على الاخر، فيه ماكينات القهاوي البن كما هنا ثم هنا تاع البرازيل، فيه les arômes، فيه ماكينات القهاوي، فيه حتى المعون تاع القهاوي الفناجل وكل شيء، وفيه بنوك، فيه matériel، فيه meubles. Donc حاجة طايره على الاخر. C'est une première pour les entrepreneurs نتاع القهاوي les salons de thé. ثم حتى des nouvelles marques مرة راهم كيما هذيا برحيم. ولا منى معروفين وماركات تونسية، يعطيهم الصحة. C'est à voir, à ne pas rater. غدوه سبت الاحد اخر نهارات تاع المعرض. بعتوا حاجة اليوم ولا؟ بعتوا حاجة اليوم ولا؟ فما live يعني ولا حطنا في الاطار؟ فما live؟ لا مش live عاد، هذه start-up نتاع التصنيع اللي تعمل تحول القهوة valorisation القهوة du café، voilà du café. ان شاء الله تاع القهوة، ان شاء الله نراو prototype على قريب ان شاء الله. ان شاء الله le succès énorme ان شاء الله. عايشك. Et avec cet ingrédient, vous allez devoir créer un cocktail de votre imagination. On évite d'utiliser Internet, okay, parce que vraiment que vous utilisez tout ce qu'on a dit pour عايشك شكرا. هذه شنو الخاصية نتاع قهوة اندونيسيا؟ هذه كابوتشينو. اي. في قهوة تختلط بقهوة، سكر وحليب. حليب، والقهوة البن بن من اندونيسيا. من اندونيسيا. مزروع ولا شكرا. معروفة اندونيسيا بالقهوة. معروفة اندونيسيا. معروفة بالقهوة، معروفة ايضا بزيت زيت النخيل. زيت النخيل. OK شكرا شكرا. مسكر donc يمشي الصوص تاع الماء contraire باش ينظف الجعب اللي هو 99.99% من الخدامة نتاع تونس ما يعملوش. صح، اما انا نقول السيد باش يركب لك الماكينة يوصيك عليها. الصوت تاع هنا يجي راي هنا حاجة طايره على الاخر، حاجة à voir. Qui vient vraiment jusqu'en haut ici. Là, je suis réellement à 1,5. Il ne faut pas venir trop bas. Ok, si tu viens plus haut, ça va te déborder. اكسبو نتاع قهوة في الوقت اللي احنا ما عندناش قهوة. C'est vraiment un challenge. واحد فرنسا نحبوا ال challenge، نحبوا صحة الراس. لا، et quand tu fais un challenge, ça devient encore plus intéressant. غادي وين تقول لنا لازم ننجحوا. Et malgré ça a eu un succès. Certainement، معناتها انت كي تشوف déjà ال qualité نتاع les exposants، ال qualité نتاع les stands، اول حاجة ساعة باش تعرف انت اش معناتها qualité نتاع les stands، معناتها هذوما ناس ils ont investi في les stands نتاعهم، حطوا فلوس باش يظهروا، باش يكونوا لابسين لبسه مزيانه مزيانه في محضر كيما هكايا، معناتها هما جايين à la base وعندهم des attentes وعندهم وما يحبوش يظهروا، يحبوا يظهروا بوجه السوق معناتها. لا، en tout cas bravo، يعطيهم الصحة. Il faut dire aussi que المعرض كله dégustation gratuite déjà معناها. اه oui، للي مغروم بالقهوة يجي. OK، merci merci. قهوة و jus و des gâteaux. Des gâteaux، des arômes، كل شيء. Merci beaucoup غسان. عايشك عايشك. Et puis c'est pas راهو مش معرض القهوة اكاهو، مش القهوة اللي تتشرب، راهو ال secteur الكل نتاع يعني l'horeca اللي يبيعوا ال matériel، اللي يبيعوا les caisses enregistreuses، ال sécurité، ال design، حتى ريت حتى كلي كريمك اللي يعملوا ال néon soufflé. اي، شفت هذاك وين. باش تزين بيهم، باش كذا، معناتها c'est vraiment متكامل. Global، يعطيهم الصحة. Un espresso lungo, prego. Découverte نتاع ال journée هي كافي اورو تاليانو. مرحبا بك. انت ولا يعطيهم الصحة. عسلامة، مرحبا يا نيس. ال grain موجود و c'est très bon couleur، très très italien. Donc c'est du café italien, du grain italien, l'emballage italien et importé, 100%. اورو كافي. Oro Café. Grazie. مرحبا بكم. اللي ال café allongé راهي باش بدعة من تونس، ال café allongé حاجة عادية حتى في ايطاليا يعرفوها، اسبريسو lungo، اما هم يطولوه يا اما الماكينة شوية بركة، مش كيما نحن نعملوها طويلة برشا، ولا تزيدها الماء، زدت شوية ماء خاطر قوية على الاخر. Grazie. Rapide. Récap تاع المعرض. والله ما نجموش تو نحكيو على récap تاع المعرض على 2 jours، مازالوا ان شاء الله 2 jours اخرين. نصور بربي معايا فاهم سامح. لا هذا جيت. ان شاء الله يا ربي ساعة ما بين البارح واليوم فما il y a du monde، il y a du contact aussi. ان شاء الله اللي في خير ربي يسهل فيه، وان شاء الله ال pénurie هذه نتاع البن تتنحى لنا والبن يتوفر في تونس، والقادم ان شاء الله خير يا رب. شو علاقة نسكافيه بالباك؟ تفيخ. تفيخك ها؟ تفيخ. انا génération كاملة عدينا الباك بنسكافيه. اكيد لك اللي كليناه عام شربناه قهوة نسكافيه عام الباك حاجة énorme. ثلاثة قهوة في النهار. وخذيت الباك. خذيت الباك. ثلاثة قهوة في النهار. ان شاء الله مبروك. وتوا شو تعمل؟ توا كملت نعمل formation. نخدم على روحي. شو علاقة بالقهوة أنت؟ شو باش نقول لك غرام ما نعرفش. تعجبني. فما عباد تقول قهوة فن، أنا ما نعرفش. نحب نقول هي فن، أما مادام ما نعرفش أني ذواق. صح عليك. Bonne continuation. العلم مضروب كل شيء، علاش ال stand هذا il a eu un succès énorme؟ اللاعبين الواحد معبي، الناس الكل تجي. يمكن حاجة جديدة خاطر. حاجة جديدة. وشو ال pays d'origine؟ ما نعرفش، هما ما يعرفوش les goûts، يحبوا يتعلموا برشا خاطر برشا انواع معناها les goûts، يحبوا يشوفوا شنو هذه الحاجة هذه جديدة عليهم ما يعرفوهاش، فهمتي؟ خاطر après tout يعرفوها كان les restaurants، اللي في الريستورونات في الوتله، في الديار صعيب برشا. في الديار صعيبة. شنو l'arôme le plus اللي خلى succès؟ والله ما نعرفش، كل واحد كيفاش يحس معناها، fraise، kiwi، كل les goûts الكل فما معناها. والمعرض نتاع القهوة نجح وقت القهوة ما كملش. مثلا خاطر احنا في نحبوا شنو نحبوا العناد، نحبوا ال challenge هكا ولا؟ Oui. كيف الصحة ولا؟ يعيشك ميرسي. يا عادل، فما توا المعرض هذايا il est organisé par une boîte événementielle slash boîte digitale، il a eu succès énorme. تتصور انت اليوم اللي boîte نتاع événementiel ولا digitale تنجح في معرض خير من boîte spécialisée؟ هو certainement معناتها les événements de niche كيف هكا نجم تلقى فيهم معناتها une expérience différente تاع organisation، donc tout est possible je pense. توا هكا انا اول مرة نشوف معرض تاع niche في القهوة كهو، c'est assez réussi. تلقى le produit، les équipements، les fournisseurs، les produits dérivés، les produits connexes، c'est quelque chose. Donc نقول انا نعطي une bonne note pour cette première expérience، اللي بعد لازم تكون ما خير. Est-ce que ça ouvre la porte les agences تاع événementiel ولا تاع communication يخموا اللي راهم ils peuvent يخرجوا من ال cercle classique نتاعهم ويدخلوا في ال événementiel كما؟ Oui، pourquoi pas، خاطر هو يظهر لي معناتها ال niche تجبد اكثر، معناتها كي يبدا عندك معرض نتاع un seul secteur، un seul produit، ça va être très très معناتها ciblé. حتى les exposants باش يلقاو une cible mieux معناتها directe، mieux معناتها avertie. Bon، حتى événement معناتها يبدا معناتها horizontal في plusieurs secteurs، c'est ça réussit certainement، mais quand même de toute façon انا j'encourage، اكثر ناقصين événements احنا في تونس par rapport برا، donc j'encourage les initiatives هكا تكون expérience مختلفة ما فيهاش معناتها نفس ال copie من d'autres événements، ça peut qu'être que bénéfique معناتها، c'est bien. ميرسي عادل. Donc expo حلوة برشا، كل تنظيم في les exposants كما تراو هنا، ثم ماركات تونسية، ثم برشا ماركات ثانيين طبيعة خاو نسلم عليهم، ثم الجناح تاع اندونيسيا التالي والبرازيل. Succès énorme في بلاد اللي فيها manque تاع قهوة، ثم برشا animation، برشا des stands نتاع meubles نتاع حلو اللي يجي مع القهوة كيما كعك الورقة كيما المقروض، animation حلو اللي حلوة على الاخر. Déjà نهار الجمعة معبي، déjà معبي اليوم المعرض، وغدوه حتى تتعبى اكثر. Donc bravo déjà من هنا انكس ادز، je pas leur باش نعمل pub، juste نحيي فيهم على الخدمة نتاعهم الطيارة في الصحة، et bravo. و je présume اللي الناس كلها فرحانة اللي حضروا اليوم، وال prochaine édition sera encore plus grande. Déjà قاعد تحضر توا، et bravo للناس الكل. Le stand qui a animé المعرض نتاع القهوة 360 فيديو Spin 360 لافراحكم وسرتكم وجمالاتكم لماتكم كلوباتكم شو واخد وجوكم الكل عزيلم، وقعد هكاك ما تحركش، هاو الجو حفالي حفالي حفالي. موجودة خاطر وحدك يا عبد. لا لا باهي برشا، faut changer de temps en temps. هاي الاولاد حاضرين؟ هاي صورة باهية هكا جولي عجبتني، جا وقت ثاني voilà دور. الاولاد كل واحد يعمل فازة كي تجي الكاميرا قدامه. اي excellent voilà ضحكة باهية عاد. اي ضربة دار تيك تاك، حضر روحك وشاف الساك. عمل follow على الكادوات. ثم سي بيباس ال marque blanche pour ال serviettes اللي تجيب كل قهوة في كل بلاصة، في كل اوتيل، في كل restaurant، في كل بلاصة نجمو نستعملوه. voilà، انت حسب رايك المعرض نجح ولا؟ والله اذا بالنسبة لي هو اول مرة يتسمى نجح في تونس. في بلاد ما فيهاش قهوة ومعرض قهوة. في بلاد ما فيها حتى شيء. مش ما فيهاش. انتم الناس الباهيه. الحمد لله. انتم الناس الباهيه هي ال valeur تاع البلاد. انتم voilà. Merci beaucoup. المعرض وفيلي نحن مش نبداو غدوه الشهر. يعطيهم الصحة، succès. Bravo, succès, succès, une bonne ambiance, sécurité موجودة، يعطيهم الصحة. Dégustation. Dégustation à volonté. Donc, إن شاء الله, la prochaine édition. Déjà, ثم سبت حد déjà توا. لو تو نحبط الفيديو باش نرجع توا حبط كما هي كالعادة. يعطيهم الصحة، bravo, très bientôt.